اخيرا كنشكر السيد العام، السيد الوالي، السادة اللي تعانوا عناء السفر ومشقة السفر وجاو في هذا الوقت المتاخر، وكنعتذروا كمجلس وكساكنه اللي كنا بغينا استقبال اكثر من هذا، ولكن رانا كنعيشوا ظروف ان شاء الله وما قدر نعيشوا ظروف وانتم عارفينها، ونتمناو تكون ماشي هي اخر زيارة للسيد الوالي للمنطقة. نتمناوه يجينا في زيارة رسمية مع السيد العامل، وان شاء الله تكون زيارة احسن من هذا الاستقبال، يكون اكثر واحسن، ويجيب لنا طبعا مشاريع اخرى. وشكرا وشكرا وشكرا. شكر ريحوا بس. السادة الأعيان، أيها الجمهور، السيدات السادة سكان عوينة ايتوسع، أولا وقبل كل شيء أشكر الجميع على حسن الاستقبال والتنظيم، وباسمي وباسم السيد الوالي نشكركم على هذا الاستقبال الرائع وهذا الحفل البهيج اللي استقبلت به السيد الوالي اللي جاء يزور ساكنة العوينة ويسمع مشكلهم ويعرف مشكلهم، وإن شاء الله المشكل مفتوح. عاش الملك. ونقول الله تضافر مجهودات الجميع، فاعل الخير والسادة المنتخبون والسادة الاعيان وجميع اللي ساهم لا من بعيد ولا من قريب باش يتفتح هذا المشكل، كنشكروه وكنشكروه وكنشكروه. والحمد لله الثانوية في بلدها مشروع كاين. والمشكل ما عمره راه ما كان لا كثرت سوء التفاهمات، لا سوء التفاهم، المشكل راه دائما الحمد لله المسائل مفتوحة وماشية لقدام، والعوينه تعاهدنا كاملين باش تمشي لقدام، ولا تم ماشية لقدام الا تم الجهود متضافره وحسن النية كاينه، ونبعدوا علينا اصحاب المشاكل، راهي الامور راهي تم ماشية وتم دائما التنمية ماشية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الكلمة فعلا تأخذ السيد العام المشكور، ما خلى منها ما ينقال. وحنا في هذه المناسبة اللي احنا فيها كنشكركم وكنشكروا السيد الوالي والسيد العامل اللي سهرونا على هذا المشكل اللي هو مشكل صغير، ولكن اللي يمنى منه راهو نحل مشكلة في ذاك اللي طالب السكان وطالب البلدة. وهذو السكان سكان قبيلة تيتوسا، راهم سكان قبيلة تيتوسا بصفة عامة. هذا هو بلدنا جميع وهذا بلد وايننا جميع مسبقا. وهذه الثانوية اليوم اللي جات ونسهر عليها، راكم ما طلبتوا شي فيه العيب ولا طلبتوا شي محال، طلبتوا المسائل تكون في بلدها، والمسائل فاتت اللي جات من عند حكومة سيدنا وسهروا عليها رجال وتحقق ذلك. نختصروا في الكلام، يقولوا العرب اللي مذبوحة عليه الشاء الكبدة. اللي مهم عندنا الثانوية راهي في بلدها والمشروع راهو متمشي. اللي انتازل كنشكروه، واللي تحرك كنشكروه في ذا الباب، وكنشكروا الجميع، والسلام عليكم. حضرات السادة والسيدات، تحية احترام وتقدير الى الجميع. يعني كما قال السيد العميد، يعني شكرا للقبيلة على تنظيم هذا الحفل البهيج، وبعد حوار يعني حار وهادئ ونقاش، يعني تم الاتفاق على ان تبنى يعني الثانوية في المكان التي كان مخصصا لها. وبالمناسبة كنشكر الجميع، لا القبيلة ولا المجلس الجماعي ولا جميع الاعيان ولا الشيوخ اللي ساهموا في ايجاد هذا الحل، ولا السيد رئيس المجلس الاقليمي. اذا المشكل انتهى ونمشيو للعمل ديالنا بواحد الثقة وبواحد يعني راحة ديال البال، وان شاء الله مشاريع اخرى راه غادي تجي الجماعة ديال ولد آيت يوسف. والسلام عليكم. السيد العامل المحترم، السيد رئيس المجلس الاقليمي النائب المحترم، السادة الحضور، اولا كنشكر الجماهير ديال عوينة ايت وسع، هي عوينة عمان بين قوسين، وكنشكر السيد العامل، السيد الوالي، السادة اللي سهر على هاد مخصص له. اذا جزاكم الله عنا خيرا ايها الساكنة، ايها المواطنون. راه الثانوية راه في بلاصتها، يطمئن الجميع انه الثانوية.